Okay, welcome back my dear followers, my dear students. موعدنا اليوم مع lesson 3 unit 5 الدرس قبل الأخير من الوحدة الخامسة، هو أصلا الدرس قبل الأخير من المنهج كاملا. Let's get started. طيب، زي ما احنا شايفين هنا يا شباب إنه اليوم موعدنا مع إيه؟ وظائف jobs name. وعندنا هنا يا شباب 10 وظائف، يلا نسمعهم مع بعض ونعلق عليهم. Astronaut, astronaut. Astronaut, astronaut. Architect, تمام. هو ذكر هنا يا شباب، نسمع طلاب. architect. Architect, architect. Pilot, تمام. هنا استرونوت. استرونوت اللي هو رائد فضاء. نوت زي كلمة نوت كده. استرونوت رائد فضاء. architect يعني مهندس معماري. بايلوت مش بايلوت. وهتقول له استاذ الحرف الاول هنا نقول بايلوت لا بايلوت الاو هنا ضعيفه جدا. pilot, Pilot, pilot. cook, cook. Cook. كوك اللي هو طباخ او شيف كوك. طيب الكلمه اللي بعدها Computer technician, computer technician. Computer technician. Doctor, دي من اكثر الكلمات اللي بتنطق خطا. ما نقولش كمبيوتر تكنيشن، لا يا ولاد هذا غلط. ك اللي هو هنا زي كلمه بايلوت مش موجوده خالص هنا. كمبيوتر مش عاوزين انه نخش في اللهجات ولا حاجه، بس كمبيوتر تكنيشن فني كمبيوتر. Doctor. ايوه هذه كلمه ظالمينها دائما نقول دكتور بس مثلا كده دكتور مش دكتور او دكتور. دكتور. teacher, شايفين هنا teacher بس كده معلم ليه. teach مش teacher، بس كده انه في شر في طالع منه. teacher. farmer, firefighter. يعني رجل الاطفاء fire Businessman. Businessman. Now match words and pictures. طيب بيقول لي هنا وصل الصوره باسمها. اوكي طيب هنا هم كم 10 names of jobs 10 اسماء وظائف مهمين جدا نحفظهم. طيب يلا كده هعمل لهم شير على السبوره. طيب احنا اتفقنا ان اول كلمه ايه؟ astronaut. طبعا الايه يو هنا يا ولاد كانها او، يبقى استرونوت. مش عربي مش حلو شويه. استرونوت يعني هو يا ولد معناها ايه؟ معناها رائد فضاء. اوكي استرونوت رائد فضاء. اوكي طيب اركيتكت رائد فضاء. تمام يبقى نوصلها بايه؟ برافو رائد الفضاء اللي هو هذا. استرونوت مش نوت استرونوت. I'd like to be astronaut. تمام. طب الثانية architect يعني مهندس معماري. architect
هتقول له استاذ ليش ما نقول ارتش؟ لا الاتش هنا سايلنت يعني ما يتنطقش. ارك على طول. اركي اركي تيك اركيتكت اركيتكت يعني مهندس معماري. مهندس معماري. فين المهندس المعماري هنا يا اولاد؟ فين؟ هل هذا مهندس معماري؟ لا طبعا ده هذا حق الكمبيوتر. ولا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا ها؟ ولا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا. هو هذا شايفينه؟ طيب اللي بعدها بايلوت. بايلوت بايلوت يعني طيار. طيار. وين الطيار ان شاء الله موجود فين؟ شكله هنا بيسوق الطياره هذا. بايلوت. بايلوت وصلها بصوره الطيار. طيب كوك. كوك هذا احسن واحد بحبه طبعا. كوك لو معنى هي الطباخ. وتبقى بنطلق كوك. كوك. كوك يعني الطباخ. فين الكوك؟ كوك كوك جميل والله شايفينه؟ يبقى كوك يعني طباخ. طيب اطول كلمه فيهم اللي هو كمبيوتر تكنيشن. كمبيوتر تكنيشن زي ما قلت لكم بتنطق حلوه الله يسعدك. كمبيوتر تكنيشن. تك الاتش هنا سايلنت مش موجوده خالص يبقى تك. تكنيشن ني السي اي اي دي حرف الشين. تكنيشن. تكنيشن يعني فني كمبيوتر. فني كمبيوتر. جميل. طبعا معروف فني كمبيوتر هنوصلها بايه؟ جميل. طب دي بقى مين؟ دكتور. دكتور مهمه جدا كلمه دكتور دي يا اولاد عشان ننطقها. ما نقولش دكتور لا تحس الاو كده مش موجوده خالص. شويه. دكتور. دكتور يعني دكتور. دكتور. وادي السيد دكتورها. دكتور. هير نوصلها بيه. اوكي. مين ده طبعا؟ teacher. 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 teacher يعني معلم معروفه دي بقى. جميله جدا ونقولها teacher مش teacher. teacher. teacher معناها معلم. وصلها طبعا بالمعلم. فينك يا معلم؟ هذا ولا هذا؟ اكيد طبعا ايه؟ هذا teacher. teacher. اوكي. teacher. اوكي. teacher like that. تمام يا ابطال. فعندنا هنا teacher. كمل. teacher هو ايه؟ هذا طبعا البيزنس مان. هذا دايما رجل اعمال كده ايه؟ بيزنس مان بيحب دايما طبعا يكون ايه؟ مواعيده مش فاضي. والله انا بيزنس مان. بيزنس يعني رجل اعمال. خلاص يا ابطال. هدول العشر صفات مهمين جدا ان ايه؟ مهمين جدا نحفظهم ونحاول ايه؟ نركز فيهم وفي السبيلينج وفي كل اسم كل وظيفه باسمها او بصورتها المناسبه. اوكي؟ طيب نعود مره درس. زي ما انتم شايفين هنا يا شباب
هنا دي بيعمل descriptions وصف. ده موضوع ثاني منفصل. he has short يعني معناها short. ايش معناها يا شباب؟ short يعني قصير. هو قصير بس هو بصف ايه هنا؟ بصف الهير الشعر. يعني هو شعره براون بني وقصير. اكيد هذا كده هذا. and brown eyes وعيونه لونها بني. he is wearing a ثوب ولابس ثوب and speaking with his friend وبيتحدث مع صديقه. اوكي فاهمين ازاي؟ طيب هنا مثلا نمبر 2 long brown hair شعره بني وطويل. بني وطويل. brown eyes وعيونه بنيه. براون. a red jacket ولابس جاكيت احمر. مين في بالظبط احمر هنا؟ يبقى كده sitting وكمان جالسه بتحكي او بتلعب مع صديقتها. يبقى نمبر 2. نمبر 3 black hair شعر اسود وبراون ايز وجرين جاكيت. يبقى الجاكيت هذا هو اللي بين. a white t-shirt a blue skirt and pink shoes. كمان pink shoes يعني حزيان لونها ايه؟ ورديه. طبعا هو باقي الاخير ده short blonde hair شعره اشقر وقصير وبلو ايز عيونه زرقاء بلو تي شيرت. يبقى كده هو رقم نمبر 4. اوكي جميل. طيب ممتاز. فهو ده يا ولاد ايه؟ كان description. كان description درس مكون من 10 names of jobs وعباره عن description بسيط زي اصل الشخص. اوكي طبعا كده وصلنا للدرس قبل الاخير من المنهج كامل. يعني اطلب منكم المذاكره والاجتهاد وحفظ الكلمات. ويا اولاد يعني نحاول نبذل الجهد. طبعا كل ما تبذل جهدك وتحط في نيتك طلب العلم من اجل ارضاء الله عز وجل كن ماجور ان شاء الله موفقين. و don't forget to say سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت